اول حاجه هنبتديها مع بعض النهارده هو الفراخ المحشيه بالرز والكبد. يلا نعرف المقادير. هنحتاج للفراخ المحشيه رز وكبد. اول حاجه هنقولها في المقادير تتبيله الفراخ. هحتاج 150 جرام من الزبادي، 150 جرام من الباربيكيو صوص، 150 جرام من المستردة، معلقه توم باودر كبيره، معلقه بصل باودر كبيره، ومعلقه بابريكا صغيره، معلقه كاري صغيره، ومعلقه بهارات فراخ كبيره. وهحتاج عشان الحشو 200 جرام من الرز المصري المغسول، 5 مكعبات من الزبده، 250 جرام من كبد الفراخ متقطعه قطع صغيره، 2 حبهان، 2 ورق لورا، مكعب مرق اختياري، بصله كبيره مفرومه، معلقه كبيره فلفل اسود، ومعلقه كبيره بابريكا، ومعلقه كبيره كاري. وهنحتاج كمان معلقه صغيره من جوز الطيب، ومعلقه صغيره من القرفه الناعمه، و2 بصله كبيره، و2 طماطم كبيره شرايح، دول هنحطهم تحت الفراخ. يلا بينا نبتدي الوصفه بتاعتنا مع بعض. هنجيب الطاسه سخنه. انا الفرخه بتاعتي حوالي 2 كيلو يعني ازيد 2 كيلو ونص، فرخه كبيره تمام. فانا هحط لها تقريبا الرز اللي قلناه ده تقريبا كوب الا ربع رز مغسول ومنقوع شويه عشان يستوي معايا بسرعه. اول حاجه هنعملها هناخد الزبده نحطها على النار كده في طاسه سخنه، ومعاها نحط شويه زيت صغيرين عشان الرز بتاعنا يفلفل تمام. نعلي بقى النار كده. بعد كده هنضيف البصل على الزبده كده. بصل متقطع قطع صغيره او مفروم ناعم. وبعدين هننزل بورق اللوري والحبهان والمرقه تمام. هنديهم تشويحه عشان البصله تاخد مع الزبده والاعشاب طعم حلو، تاخد طعم الاعشاب الحبهان واللورا. هننزل بالكبده. الكبده بتاعتنا لازم نجيب كبده الفراخ من مصدر موثوق فيه جدا جدا جدا، ونكون غسلينها كويس بملح وليمون وخل ودقيق. وبعد ما بنغسلها كويس نصفيها كويس جدا من الميه بتاعتها. بعدين نجيب معلقه ناخد البهارات بتاعتنا. دي معلقه كبيره من الفلفل الاسود تقريبا، معلقه كبيره من البابريكا، هحتاجها هنا. محتاج معلقه صغيره من جوز الطيب، معلقه صغيره من القرفه، بهارات الفراخ والملح. طبعا الرز من الحاجات اللي بتحتاج ملح كويس. هنقلب التوابل بتاعتنا كده مع الكبده كويس. هناخد معلقه من الكاري، الكاري برضو من البهارات المميزه قوي اللي بتدي نكهه حلوه كده. خلاص انا مش عايزه الكبده اشوحها اكتر من كده. هنزل بالرز. بما اني هسوي الفرخه في كيس حراري مش هسلقها في ميه، فالافضل اني اسوي الرز بتاعي 3/4 سوا تمام كده. اشوحها تمام. هننزل بقى بالميه يا دوبك حاجه بسيطه كمان تمام كده. هنسيب بقى الحشو على نار عاليه دقيقتين، وبعد كده هنوطي عليه النار يتبخر يستوي في البخار بتاعه. تعالوا بقى نعمل مع بعض تتبيله بتاعه الفراخ. الحلو في الكيس الحراري ان انا هعمل الفراخ تتبيله تخلي طعمها حلو جدا
وتبقى عامله زي الفراخ المشويه كده، يعني تبقى فراخ محشيه مشويه، هتديها طعم حلو جدا. هاخد الزبادي اقلبه كويس جدا، هنقلب كده الزبادي كويس عشان ما يبقاش فيه اي كلاكيع. بعدين ننزل بالمستردة، ننزل بالباربيكيو عشان نجيب معلقة تانية. هنقلبهم كويس قوي. خلاص كده قلبنا الحاجات دي مع بعض كويس. نحط بقى البهارات. محتاج معلقه كبيره من الثوم، من البصل البودر، معلقتين صغيرين اهم، وبرده من الثوم البودر، معلقه صغيره من البابريكا، معلقه من بهارات الفراخ، فلفل اسود، كاري، معلقة كبيرة من الملح، نقلب التتبيلة كده مع بعض كويس. هتدي طعم حلو قوي للفراخ وكمان لون حلو قوي. في الكيس الحراري مع الحرارة هتحمرها وتخلي لونها حلو جدا. هنجيب الفرخة كده كده، نجيب التتبيلة نتبلها كده، كأنك مثلا تعملي لها مساج كده، تديها طعم حلو قوي. طبعا احنا الفراخ ما بنحشيش تحت الجلد، بس احنا هنحط التتبيله تحت الجلد كده. نفتح ايدينا كده عكس الحمام، بنحشي فوق الصدر كده. دي التتبيله حطيناها على الفرخ كده. هنجيب الرز بقى ونحشيها. هنبتدي بقى نحشي بيه الفرخة. تمام، نحشي كده. نشيل الزر اللوري ده. الرز بتاعي اخد المية فنفش او تضاعف حجمه بالحجم بتاعه الحقيقي، فما تقلقيش وانتي بتحشي الفرخة، احشيها كويس. هنحشي في الجناب هنا كده بالشكل ده كده. كده خلصنا الحشو بتاعنا. بعدين نشيل بقى الحشو خالص، نقفل الفرخة كويس كده بالشكل ده. بعدين هنجيب الكيس الحراري، نجيب الأول الصينية بتاعتنا اللي هنحط فيها والكيس الحراري. هنحط طرنشات الطماطم والبصل في الكيس عشان تبقى في أرضية الفرخة، عشان الفراخ بتاعتي ما تتلسعش كده بالشكل ده. الكيس كويس عشان ما يتبهدلش من بره.
بقت اكبر. نجيب الفرخه كده نحطها جوه الكيس الحراري، ناخد التتبيله بتاعتنا ما نسيبهاش كده، نحطها على الفرخه. بعد كده هنقفل الكيس. لو في رباط اوكي، مفيش رباط يبقى هنجيب حته ورق فويل مثلا كده، هنبرمها كده ونقفل بيها الكيس الحراري. بعد كده لازم عشان الكيس الحراري نعمل له 3 فتحات صغيرين كده عشان البخار كده. كده نبقى خلصنا الفراخ بتاعتنا المحشية وندخلها الفرن، وبعد كده هتطلع تقريبا بعد ساعة الا ربع، هتكون استوت معاكي وطرية جدا وطعمها حلو قوي.